السلام عليكم اخويا، الا سمحتي حنا راه كنمثلوا واحد الفيلم وخاصنا واحد الممثل يدير معنا واحد الدور، وبنتي لي انت صالح لهذا الدور هذا، ممكن تمثلوا معنا الا كان ممكن؟ اي اخويا مرحبا، وكتبان لي انتم مشهورين، انت انا راه باغي نبدا في التلفازه ونمثل معكم هذا الدور اخويا. وها انت انا غادي نشرح لك اللقطة اللي محتاجين، هي انك غادي دير معنا واحد الدور مع ال garçon، غتقول لي غير كلمة واحدة، غتقول لي إيه صافي هو انا، هذا هو الدور ديالك. وندير هذا الدور هذا، ولكن كاين شي فلوس بعدا. وكون هاني الا كتغم من ناحية ديال الفلوس وراك غادي تشبع فلوس. وقول لي بعدا شنو سميتك؟ واش شي من غتعطيني فلوس ونعطيك سميتي وكنيتي، وسميتي جواد القدان. وها انت وكون على القرص باش يهضر معاك ال garçon، قول ليه اي هو انا. صافي غير كون هاني، شتي هاد الدور وغادي نتقنو غير سير. يلا الله يعاون. الله يعاون. السلام عليكم اخويا. عليكم السلام. قول لي اخويا شحال حسبتي علينا تمايا؟ بوحدك ولا انت وصحابك؟ لا انا وصحابي. عندك 250 درهم. وها انت شوف يا راه فين هو اللي غادي يخلصك؟ هذاك السيد راه هو سي جواد. نعم سيدي. صافي اخويا صافي، ياك انت لا تكلف صافي. انا صافي. يلا الله يعاون اخويا. مزيان. السلام عليكم، ممكن اخويا تخلصني غادي نمشي؟ اخويا عندك خيوه ياك، هكا 10 دراهم. ديالاش اخويا هاد 10 دراهم؟ راه عندكم 250 درهم وانت عاد عندك 10 دراهم. ما ديالاش هاد 250 درهم ولا شرب غير قهوة صاحبي. هذاك خونا اللي قلتي لي على حسابك راه عندهم 250 درهم، راه عندهم 3 ديال البيتزات و4 ديال القهاوي وجوج عواصر. هذوك اخويا قالوا لي غتصور معنا غير شي لقيطه في شي فيلم وصورتها معاهم، هادشي ما كان. اشوف بلا ما تحمقني الله يرحم الوالدين، غتعطيني 260 درهم ولا غادي نعيط لك الفيادر. اش بينا بين شي فيادر اصاحبي؟ واش انا عندي الصحة ديال الفيادر؟ هاك اخويا 260 درهم ديالك، ها فيلم هذا مثلت فيه. ارى لهنا ومرة اخرى بقى تعرف تمثل.